تفتكروا اتكلمت في فيديو قبل كده عن فئة التابلت الاس 8 بتاع السامسونج. حاليا نزلوا الاس 9 كمان منه. حابب اعمل زي مقارنة بسيطة بين الاس 8 والاس 9، بس مش الفئات كلها، فئة الالترا البابا بتاع ده وبتاع ده، ونشوف ايه الفرق بينهم. هل في تطوير بين الجهاز ده وبين الجهاز ده، ولا نفس الحاجة بس منزلين اصدار جديد وخلاص؟ تعالوا نشوف بالتفصيل. الجهازين مدعومين زي بعض بشرايح نانو سيم. ممكن الاختلاف اللي يكون ملحوظ ان الجهاز القديم الاس 8 ما كانش بيجي مقاومة مية، الجهاز الجديد الاس 9 بيجي بمقاومة مية الاي بي 68. ده معيار مقاومة المية. تحط الجهاز مثلا في مية او في بسين او في البحر عامة لو انت بتتصور نص ساعة، بس تطلع له نص ساعة طبعا عشان ما يبص يدخل في مية. طبعا لما بيفضل فترة كبيرة في المية بيحصل تسريب والمية بتدخل جوه وبيبوظ ومش هيستحمل معاك. بس عامة كويس، عمق متر ونص، يعني اعتقد انت مش هتنزل تحت متر ونص عشان تتصور بتابلت، زي ان ده وزنه تقيل شوية فهتنزل ازاي تتصور بيه في المية اصلا. الموضوع غريب شوية بصراحة. بس قالوا لك ايه بقى؟ قالوا لك هنعمل تطوير شوية في الشاشة. كان الجهاز القديم كان بينزل بالسوبر اموليد الشاشة بتاعته، الجهاز الجديد قال لك هننزله بالديناميك اموليد، نفس الكواليتي ونفس الدقة بتاعة السامسونج الاس 23 الترا والاس 22 الترا، الفئة دي كلها. فاعتقد هيكون في فرق كبير في التشبع والالوان والسطوع، هيكون كويس جدا، هتكون شاشة مناسبة جدا لأي عمل انت بتعمله. لان الاتنين طبعا مدعومين بال 120 هرتز، يعني نفس بعض مفيش اي اختلاف. الاتنين مدعومين ب 2K، مش هتلاقي اي اختلاف فيهم خالص. كمان الاتنين بنفس مقاس الشاشة بالظبط 14 و6. واعتقد انت اكبر تابلت ممكن تشوفه في حياتك، ان حرفيا كأنك بتستخدم لابتوب. كمان لو تفتكروا في الفيديو اللي فات وانت قلت برضو انت تقدر تشتري له كيبورد مخصصة ليه مع القلم الاس بن، فانت حرفيا بتستخدم لابتوب، نفس امكانيات اللابتوب، نفس كل حاجة، هو لابتوب بالظبط. في كل حاجة جوه، في مونتاج تلاقي، في فوتوشوب. اتكلمت برضو في نفس الفيديو عن البرنامج بتاع الفوتوشوب اللي تقدر تستخدمه على التابلت، ده مخصص ليه، بتنزله كأنه فوتوشوب بالظبط، في كل حاجة بالظبط. بس ده طبعا اسهل لان ده تاتش وفي قلم، فسهل جدا وبيساعدك جدا عن حتى الماوس او استخدام البي سي. الاس 8 مدعوم باندرويد 12، اما الاس 9 مدعوم باندرويد 13، والاثنين طبعا قابلين لتحديث الاندرويد 14. زائد كمان القديم كان بينزل بسناب دراجون 8 جن 1، الجديد قالك هنطور وننزل باصدار السنة سناب دراجون 8 جن 2 عشان ينزل تطويره هنا وتطوير هنا. بس هل في فرق بين ده وبين ده في الاداء؟ لو انت هتشتري تابلت فيهم واحد بس فمش هتلاحظ فرق، لكن لو انت هتشتري ده وده عايز تقارنهم ببعض فهتلاحظ فرق بسيط. لو انت مثلا بتلعب او انت بتستخدمه، فرق سرعة مختلف شوية. لكن لو انت هتشتري ده او ده فعادي مش هيفرق معاك في حاجة. الاس 8 كان بينزل بثلاث انواع رامات، 8 12 16. الاس 9 قالك احنا ما عندناش 8، احنا ما بنشتغلش على الحاجات التعبانة، احنا هنشتغل 12 و16 على طول. كمان مساحة التخزين ففي الاس 8 كان بينزل بمساحات متهاودة، 128 تلاقي 256 512. ده لما تجيبه تبقى انت عملت انجاز ودافع قد كده. الاس 9 قالك بقى احنا ما عندناش 128، احنا هننزل بالتقيل، بس احنا هننزل ب 256 512، وهننزل بالتقيل كمان عشان ما تحتاجش مايكرو اس دي وهو ال1 تيرا، مع ان كده كده بيدعموا مايكرو اس دي الاثنين. بس قالك احنا هنزود مساحات اكتر عشان ما تحتاجش مايكرو اس دي، تبقى انت جبت الجهاز منه فيه. عايز تخزن فيه حاجه خزن براحتك، شغل زي ما تحب. حتى لو انت طبعا بتحب الجيمنج او كده فبرضه هيكون مساعدك جدا. نزل كل الالعاب حرفيا اللي عندك واللي على البلاي ستور، مش هتلاقيه بيخلص خالص، مساحه كبيره جدا. الجهاز القديم كان بينزل باتنين كاميرا خلفيه 13 و6، 13 اساسيه و6 الالترا وايد. الجديد قالك هنطور شويه، مش الاساسيه لا الالترا وايد، فبينزلك باساسيه 13 والترا وايد بينزلك ب8. هل ده يفرق في التصوير؟ يفرق شويه في جوده التصوير. زائد كمان ان مدعومين الاتنين ب 4K تصوير و30 و60 فريم زي ما تحب، والتصوير عامة كويس جدا، مقارب جدا جدا ل S23 الترا، كأنك بتستخدم نفس التليفون معاك بس كتابلت، عامة كويس جدا. كمان تصوير الكاميرا الأمامية الاتنين برضو 12 عادية الترا وايد، والتاني برضو 12 و12. مفيش اختلاف في الكاميرات الأمامية، اللي اختلف بس الكاميرا الخلفية. برضه بيدعموا تصوير 4K 30 و60 فريم، فعامة كويس ككاميرا أمامية أو كخلفية، تصور باللي أنت عايزه أو باللي أنت حابه. وطبعا اتكلمت في فيديو الاس 8 عن ازاي تخلي التليفون هو تابلت، يعني تنقل الداتا والبيانات بتاعتك من التليفون لتابلت بضغطة واحدة. وازاي كمان تقدر تصور بتليفون مثلا السامسونج الاس 22 الترا الاس 23 الترا، وتنقل على طول الملف أو الفيديو للتابلت، فبحيث تشتغل عليه مونتاج على طول، ان هو طبعا في برنامج مونتاج.
فكل ده اتكلمت عنه في الفيديو، بقوا شوفوه برضه هيفيدكم جدا. الاتنين مدعومين بنظام سماعات وصوت قوي جدا، نظام 4 سماعات محاوطينه من الجناب كلها بصوت ستيريو. ده عامة كويس جدا كصوت، يعني مش هتعاني من مشكلة او تحتاج مثلا تجيب سماعات عشان بس تسمع الصوت، لا صوته كويس جدا وصوته جميل وواضح جدا، مش هيكون مضايقك في اي حاجة. سواء عايز تشتغل مثلا كأغاني، مثلا تعمل مونتاج، مثلا عايز تشوف مسلسلات افلام مثلا، هيكون جميل جدا معاك. زائد طبعا بيجي بالواي فاي، السيرش بتاعه بيجي ببلوتوث 5 و2 الاصدار الاس 8، والاس 9 بيجي ب5 و3. ده غير ان الجهازين بيدعموا بصمه في الشاشه وبصمه سريعه جدا، مش هتكون مضايقك في اي حاجه. حتى لو مثلا ايديك بتعرق كتير زيي هتلاقي عادي بتفتح معاك مفيش مشكله. كمان الجهازين بيجوا ببطاريه واحده، هي سواء في القديمه سواء في الجديد، اللي هي ال 11200 ملي امبير، واتكلمت عنها في فيديو برضه سامسونج الاس 8. وبيجي برضه بنفس الشاحن 45 واط بنفس القدرة ونفس الكفاءة بتاعته. هتلاقي نفس سرعة الشحن بالظبط، مفيش أي اختلاف خالص بين الاتنين. ال S8 كان بيجي بلون واحد اللي هو لون الجرافيتي، أما ال S9 قالك هننزل لون إضافي معاه الجرافيتي ولون البيج. يعني لو بتحب اللون ده هتلاقي معاك، بتحب اللون ده معاك. أنا بفضل عامة لون البيج، بتحسه حلو كده وشكله فخم أكتر. وكلمت برضه في الفيديو ال S8 برضه عن القلم ال S Pen، وإن ازاي تقدر تشبكه في ظهر الجهاز، وإن تشتريه ازاي، والطرق دي كلها. فعامة شوفوا فيديو الاس 8 هيفيدكم جدا، وفي تفاصيل كمان كتيرة عن الاس 8، ويعتبر نفس التفاصيل دي هي الموجودة في الاس 9، مفيش اختلاف. انا بس النهاردة حبيت اعمل دي زي مقارنة بين ده وبين ده عشان تشوف انت حابب تشتري ايه فيهم. ولكن الاتنين يعتبروا مقاربين جدا لبعض، مش هتلاحظ اختلافات كبيرة جدا بينهم، يعني قريبين جدا من بعض في التفاصيل، في الامكانيات، في نفس كل حاجة، في النظام، في السيستم بتاعهم. فعامة الاتنين كويسين جدا. فقول لي كده، انت حابب تشتري ده ولا ده، وليه تفضل ده عن ده؟ لو انت مثلا عندك جهاز فيهم فقول لي ايه رأيك في الجهاز ده، هل كويس، هل في مشكلة مثلا ضايقتك، هل في حاجة وحشة، هل في ميزة انا ما قلتهاش مثلا، هل في عيب انا ما قلتوش. عرفوني برضو كل ده. ولو حد منكم برضو استخدمه في التصوير الكاميرات بتاعتي قول لي برضو ايه رأيه في الكاميرات، لو يقدر برضو يبعت لي صور اشوفها. بس يا سيدي دي كانت نهاية الفيديو النهاردة عن سامسونج التابلت بتاعهم الجامد الاس 8 والاس 9. المقارنة ما بينهم كانت بصراحة جميلة. هي مش كبيرة أو مش مقارنة شديدة أوي بين الاتنين، بس عامة مقارنة كويسة. قارن بين ده وبين ده لو أنت بتفضل تجيب الحاجة أول بأول، كل سنة مثلا تحب تطور من الأداء بتاعك. لكن عامة لو أنت هتجيب أول مرة فأنا أعتقد ال S8 زي ال S9 مش هيفرق معاك في حاجة، خصوصا لو أنت مش مهتم بالسرعة وبالأداء أوي. لو أنت مثلا عايز تجيب تابلت مثلا كمشاهدة تتابع حاجة مثلا بس. لكن لو أنت بتهتم أوي بالأداء ويهمك إن تجيب الحاجة الجديدة والجامدة جدا، هات الاس 9 مش هيبقى معاك في اي مشكله. ما بتهتمش بده هات الاس 8، لان الاتنين نفس الامكانيات بنفس كل حاجه. ما اعتقدش يعني فرق السعر ده هيفرق ان انت تروح تجيب حاجه اعلى شويه عشان حاجات فروقات بسيطه جدا بين الجهازين. انا شايفها مش مقارنه كبيره قوي. قول لي انت برضو ايه رايك في الجهازين، ومتنسوش طبعا تتابعنا على الانستجرام وعلى تيك توك، والمتابعه بقى الجميله بتاعتكم عشان ان شاء الله يوصلكم كل جديد. وفي اي حاجه بنزلها دي تكونوا متابعين الدنيا وعارفين. طبعا لو في اي حاجه عايزين تسالوا فيها، مثلا تليفون نزل، امكانيات حاجه معانا في التليفون، حاجه مش عارفين تعملوها في التليفون عندكم، مثلا حاجه مش عارفين توصلوا ليها في تطبيق في تليفون ايا يكن، ابعتوا لي رساله وهرد عليكم ان شاء الله. ولو عرفت كمان هرد عليكم بفيديو ان شاء الله، هبعت لكم فيديو ان شاء الله يكون الدنيا سهله ومبسطه ليكم. ولو الموضوع شائع اكتر ممكن انزل فيديو عندي على الصفحه عشان الناس كلها تستفيد ونفيد بعض. بس واتمنى اشوفكم على خير ان شاء الله، وسلام.